وين ما تبرم بالعالم في دراج وبلاكين، بس ما في شي مثل دراج وبلاكين بيروت. وفي واحد من هالدراج هو كوكب تاني، كله قصص، كله أحلام. وعلى هيدا الدرج بترجع بتتذكر حب السينما والأفلام. لما يقولوا لك قصة هالمدينة مثل شي فيلم، عرف إنه هيدا الشي مزبوط. Cabriolet Film Festival.